غزليات وطن. منظر في كل أطياف الجهات، ذلك الماثل للعينين في معنى الحياة، ربما يمتد من سور لسور في خيالي، أو إلى سرب طيور، أو على الميناء حيث البحر ولف الكائنات، دام في لهفة مشتاق يدور، راشفا قهوته المرة في فنجان فنان العصور، ناظرا في المبكيات المضحكات. قلت يا أيتها النفس الجسور، حدثيني عن بنيات الزهور، واردات الماء في جرة فخار الديار. قالت النفس وفي القول اعتبار، يا لها من ذكريات. لم يكن في البئر ماء، قلت أخضار الرياح السافيات، الفوانيس تضاء في ليالي رمضان، والجنازات إلى المثوى الأخير. كل هذا كان يجري وأنا أسأل نفسي عن مساء الخير والبدر المنير، عن صديق المستنير المستشار، وهو يوصيني بهمس: لا تقل ما فات مات، يا لها من ذكريات. كان يهواها فتاة الحي، لا يخفي هواها عن محب أو عذول، منشدا في كل صبح عبر هاتيك الحقول: أنا طير التين أنا طير التين والتوت، أحب الياسمين، يا نسيم الروح في طي النسيم. قل لها الضيف الكريم وانتظرني أنا آت. قلت يا طير الحنين، يا لها من ذكريات. قيل لي صوت فلسطين ينادي العاشقين، فاسمعي الصوت الأنين، من هنا النور في طلة سلوان الحزين. قلت يا ليل هنا الأسلاك والشوك وأرتال الغزاة، هات لي صبرا يداوي علة المنع من التفكير والحب النبيل. هات لو كلمة حق تسترد الأمنيات في مضاهاة الخيول والطيور المشتهات، دون أنفاس تغني. قلت ثم يا لها من ذكريات، عندما كان فتى الحي مصابا بالذهول، صارخا في كل واد، نافخا كوم رماد، والضحايا كن في حاضرنا الماضي إلى المستقبل. أورثتني عشبا لا خشبا في غابة تقطع من أرض الجليل، أو كما قيل ليحمل غاب في المرعى الأصيل. والعصافير اشتكتني ذات يوم: لم لا تغرس في الغيم النخيل؟ قلت هذا مستحيل، فبلادي في مزاد العصر تدمي. خاب فألي، لم تزرني في البساتين عصافير الربيع، بعد 70 خريفا من بقايانا الفتات. سحقا لخفافيش الظلام، وانزياح بالغرام، واحتراق بالكفاح. قلت هذا من زمان، يا لها من ذكريات. خذلتني الكلمات في كواليس يسمى زورها مؤتمرات، لا زهور لا طيور لا سلام. خاب فألي، لك حالي، منزل يسكنه الموتى الرفات، مومياء الناس فيه والحطام، كل شيء في المكان غير أكياس الأماني وبناشير النعات. صدقيني يا حياتي، لم يزل عندي الدليل رغم آلاف المآسي السالفات المقبلات. ها هنا دونك أشدو للهوى الحب النبيل. ذاك أني لم أمت في أي جيل، وبعينيك أراني قد صحوت لأغني أجمل الألحان عما قد رأيت. حلما أوضح شمس في النهار، نغما ينبع من تحت الدمار،
ردديها كلمة تولد من بيت لبيت في معانيها وعبور من جسور لجسور. قال خل المبتلى بالانتظار: يا لها من ذكريات. قلت: كم تحلو الحياة بالعقول النيرات والقلوب الطاهرات، لك سؤلي من إله الكائنات. فابتسم لي وتجاوزني معي للمستحيل، لا تقل هيهات، الصبر جميل وطريق المسجد الأقصى طويل في شريط الذكريات. ويا لها من ذكريات في حياة وممات. وسلمتم.